السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. وفانيك نترحموا على شهدائنا، المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. خليها تصدي اتحادية زاتشي، خليه يهدر وحده، وجيش الشعب معاك يا جمال بالماضي ومع الجزائر ومع اللاعبين تاع الفريق الوطني الجزائري، وحنا مع الجزائر، مع الجزائر. قبل ما نبداو، الناس اللي راهم يديروا في الفيسبوك ويطلبوا بعودة السيد الحاج محمد روراوة كوزير للشبيبة والرياضة، مطلب شعبي يا الدولة الجزائرية، يا رجال الدولة الجزائرية، يا الناس المؤثرين. الشعب يطلب، وانا يسمحوا لي كراني نهضر باسم الشعب، يسمح لي الشعب. الشعب يطلب برجوع السيد الحاج محمد روراوة. هذا مطلب تاع الشعب. كيما نشوفوا ال sondage في الفيسبوك. اليوم جينا نردو على ذا الصحافة اللي راهي تروح الملاعب وراهم يهدروا اللعابة باش يطاقوا جمال بالماضي. اليوم شلنا رد، رغم أني نحترم هذا الحارس، نحترمه، وكان عندي مكالمات معاه بالك راه يشوف، بصح رد على جمال بالماضي باستهزاء كبير. حنا زعما موش نحترمك، لكن نعقل باللي كونيبالي مركالك من ال centre. نحترمك بصح نعقل éliminé تعمل خطرة بسبابك، بسبب الهفوات تاوعك. لياسما finale deux buts تمركاولك la faute تاعك، تتلمو كاع les gardiens تاع الجزائر، ما تجوش مور يغطيكم غير بولحي وحده يغطيكم. جمال بالماضي ما قالكش انت ضعيف ولا قال اللعابه ضعفاء، قال البطولة ضعيفة، يعني اتحادية فاشلة، رؤساء الاندية فاشلين على طول الخطوط. رؤساء الأندية اللي ما عندهمش حتى معنى باش يكون، ما عندوش حتى بذرة تاع الشخصية باش يكون رئيس نادي. أنا كي نتكلم ما نحوش نكسب جهة ونكره جهة ولا لا، كاع كيف كيف. كي نتكلم كلمة الحق، والحق مع والحق شكون اللي معاه ربي. كي تشوف سرار حتى قال سرار حتى دمروه، قالوا له روح قول باللي الحاج محمد روراوة ديكتاتوري، عطاوه لياسما. مع شعب العام هو ينتقد فيهم في البطولة تاع الجزائر، ينتقد في الاتحادية. à la fin دار من اجل المصلحة تاعه باش نتكلموا صح. ونزيدو فيك نهضروا كي نروح فانك عرامه حمار كاع صح، كاع شوف كاع رؤساء النوادي، كاع رؤساء النوادي، بابا زرواطي، كاع رؤساء النوادي. خاطش علاه كاع رفدوا يديهم على الباطل، رفدوا يديهم على الباطل. مكاش سردوك في وسطهم، كاع دجاج كيسموه زتشي، ردهم كاع دجاج، كاع يولدوا البيض. مكاش سردوك في وسطهم. واحد اللي ينوض يعيط على الفجر مع الصباح مكاش. باش نتكلموا الصح. زيد حنايا فانك نتكلموا على البطولة الجزائرية. اليوم شت مقابلة، نقول البشيخ وجماعة بشيخ، قاسي سعيد، جاكي شان، كيسموه كويسي، بوحنيكا، نقول لكم فانيك اليوم شت مقابلة تنجمو تدو فيها 6، كاين حبيبات 5 ولا 6 كيما تقولوا نتوما، 5 ولا 6. وزيدوا روحوا جيبوا ذوك اللي كانوا هنايا كيما بالسبعيني، فرحات، عبد اللاوي، هادو كاع روحوا عاودوا جيبوهم. تما تصوروا ديك 13 joueur، ايا وجيبوا غير ابراهيمي ومحرز هكا وديروهم في البنك، ديروهم في البنك. ما عندكم لعابه اليوم ستة، اليوم هاد partie ستة ولا سبعة يلعبوا في l'équipe nationale، ثمانية، 10 يلعبوا في l'équipe nationale، 10 يلعبوا في l'équipe nationale. هو بن طالب ماشي يلعب، طايدير ما كان والو، فارس ما كان والو، طاهرات طاهرات كيما بوحنيكه، هما يهضروا على l'attaque ويديروا كيما طهرات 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 صاريه كيما واحد، ما نجمش نقولها كلمة طايحة بزاف، ما نجمش نقولها. وين تستاهلوا نتوما؟ نقول لكم حاجه، تستاهلوا. شوف غير من تحت نضرب، غير من تحت، والله ما تستاهلوا كاع بنادم يهضر معاكم بالمواجبه هكا وكلش. طهرت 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 طهرت، يا ودي بالله فما يهضر على l'attaque، ها يهضر على سليماني، على محرز وعلى ابراهيمي، انت علاش هو طهرت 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 طهرت؟ كيما غلط دار لهم، كيما ماشي غلط في قلبه، قال لهم المنتخب الفرنسي فاز اليوم، جاب يهضر على، قال لهم المنتخب الفرنسي فاز اليوم. بالشيخ الملاوي فريق كبير، مدغشقر دار match nul مع الكاميرون، فريق كبير. ها راك صورت deux équipes، الملاوي، مدغشقر وجزر رأس الكناري ولا يسموها جزر الكناري، ربحوا غانا. ها راك صورت trois équipes في l'Afrique، زيد تصور وحده يوصلوا هذو، يوصلوا demi-finale وزوج يلعبوا finale. زيد تصور مازالت لك وحده. كاين مالاوي قلت لنا باللي فريق كبير، فريق بور، mais كنا نربحو هنا بالسبعه، ماشي فريق ضعيف جدا جدا جدا. ومين خسر قدام مصر وقيله ولا المروك، قال لهم فريق كبير مالاوي، فريق كبير، تما خسر بك شايف. فاني كنزيد نقول لك مدغشقر دارت match nul مع الكاميرون وراس وجزر الكناري ربحوا غانا. تما راه عندك trois équipes fortes نا، عندك الملاوي، مدغشقر وجزر الكناري. زيد دبر وحده في يلعبوا demi-finale ويلعبوا finale تاع Coupe d'Afrique اللي جاية، دبر هكا. وفاني كنزيد نقول فانيك الواحد شتو ينتقد انا مانيش محامي تاع جمال بالماضي، بصح الحقيقة تنقال. بويش تو ينتقد، قال لهم هذا ما جاب joueur، هذا منا هذا منا، والصحافة فرحانة، صحافة مريحه، صحافة مريحه. شا قال لهم؟ انت يا بويش شحال لعبت في l'équipe nationale، انت مشارك في المهزلة تاع السينيغال، مهزله السينيغال اللي لعبت في 92. يا جزائريين بالك نتوما كاين الشبيبة كاين ما يعقلش، عباك شكون اللي لعبوا؟ لعبت الكوت ديفوار والطوغو، اونغولا ولا طوغو، وقيلا طوغو والجزائر، trois équipes برك، بالجزائر trois équipes. هما لا فاتوا زوج وحنا ما فتناشي، خسرنا ماتش ودرنا match nul وما فتناشي، خسرنا 3-0 ودرنا 1-1. هذا بويش كان يلعب، تضرب فيه هنا وتخرج، تضرب فيه هنا وتخرج، ضرباتو هنا وخرجت، طاح على ركابيه، البالو جاية بيت تخرج، هو طايح ما شافش البالو. انا عقل لك، انا في عمري 43 عام نعقل لك مليح، ضربتك في ركابك ودخلت، مش انا عاقل. وتجي تهدر انت على l'équipe nationale، تقول لعبت 40 عام في l'équipe nationale، انت مشارك في المهزلة تاع 92 تاع ماجر قدامو كرشو هاك داير يجري تسب اللي مشي la taille تاع footballeur عندها. هنا عقل روجي ميلا قال لهم ماجر حقه ما يلعبش هذه Coupe d'Afrique، روجي ميلا قالها، راني عاقل عليها كيما ضروك. نتوما في ديك الضربة نقول كي صراكم كلي شغل واحد وحده دار اختبار وخسر وجابها الزوج، تسمى واحد وحده دار الاختبار وجابها الزوج. نتوما ثلاثة تاع les équipes، الجزائر troisième، لعبتو وخرجتو premier tour، كانوا يفوتوا زوج وخسرتو نتوما الثالثين، لعبتو contre كوت ديفوار درتو خسرتو 3-0، وزدتو لعبتو contre طوغو درنا 1-1، éliminés، الجزائر éliminée، فاتو زوج. نتوما صار لكم كيما داك. واحد قال لك كان عنده دراهم، من حزق ما صابش الدراهم باع الماشينه تاع الدراهم. انتوما صايكم كيما داك اللي وحده دار الاختبار و classa deuxième وحده وحده. نتوما وحدكم لعبتوا وحدكم، كلاسيتو troisième. ما تهضروش، عيب عليكم، عيب عليكم، ما تهضروش. نتوما ما درتوا والو للجزائر، نتوما درتوا اسماوات رواحكم، ما تبقاوش تهضروا، عيب عيب عيب. شاكم ديروا؟ هذه هي، تحيا الجزائر.